في ناس بالكويت يقولون إن في طريق، إذا شفت في أحد بالليل لا توقف. كنا رادين من الخيران، الوقت كان متأخر والطريق فاضي بالكامل. رفيجي كان نايم من التعب وأنا بس أبي أوصل البيت. لين شفت ريال واقف بروحه على خط الوفرة، لابس دشداشة بيضة ولا يتحرك. خففت السرعة شوي، الشيء داخلي قال لي لا توقف، وكملت طريقي. بعد 5 دقايق تقريبا شفته مرة ثانية، نفس الريال نفس الوقفة، بس هالمرة أقرب للشارع. هني بديت أتوتر، رفعت صوت الراديو وفجأة الراديو طفى مرة واحدة، والطريق صار ساكت بشكل مو طبيعي، حتى الهواء اختفى. بهاللحظة رفيجي صحى من النوم، طالع فيني باستغراب وقال ليش وقفنا له أول مرة؟ أنا تيمت ونشف دمي، لأن إحنا أصلاً ما وقفنا. التفت عليه وقلت شنو تقصد؟ وسكت شوي، بعدين قال الريال اللي وراك. حسيت جسمي كله برد، طالعت بالمراية وكان قاعد ورا ساكت ويبتسم، وبعدين اختفى، بس حزام الكرسي الخلفي كان يتحرك بروحه.